السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش يمكن لنا نديرو لا ريسيبسيون ديال ستوك بور سيغتان ارتيكل. الوغ باش نديرو هاد لوبيراسيون غادي نمشيو للانفونتير، من بعد هنا كنشوفو واحد الريكتونغل سميتو ريسيبسيون، غنديرو نكليكيو على هاد لو بوطون ريسيفوار ونديرو كريي. هنا غادي نختارو لو بارتنير، نورمالمون هو لو فورنيسور ديالنا، هو اللي كيصيفط لينا المارشانديز، من عندو كنشريو المارشانديز. باغ اكزومبل غندير هنا نكتب ابل، ندير كريي اي موديفي. هنا يمكننا ندخلو كاع لي زانفورماسيون ديالو، يمكننا هنا بويسك هو فورنيسور غادي نديكوشيو هادي وغنديرو هنا est un fournisseur. Ndiro par exemple Maroc, Casablanca par exemple. Ndiro enregistrer. هنا غادي نجيو نسيليكسيونيو المارشانديز ديال اللي غادي نديرو لا ريسيبسيون، اللي هي كلافي ابل. نقولو بان غادي نكومونديو واحد 50 بياس من هاد البرودوي، من هاد الكلافي هذا. نديرو سوفغاردي، نديرو ensuite غادي نديرو ماركي افير. و اون فوا وصلتنا هاد الكونتيتي ديجا كانت عندنا، غادي نديرو فاليدي ونديرو ابليكي. فوالا هنا دابا الا مشينا للبرودوي، نورمالمون البرودوي كلافي ابل، هنا كنشوفو بان عندنا اون ستوك كاين 50. دونك دو لا ميم مانيير غادي نديرو هاد لوبيراسيون او نيفو ديال سوري اش بي. غادي نكرييو نديرو كريي اي موديفي واحد الفورنيسور اللي سميتو اش بي. باغ اكزومبل هو من كنشريو لي سوري، نديرو باغ اكزومبل غابا ونديرو لادريس كاع لي زانفورماسيون ديالنا، تليفون موبيل فاكس اكسيتيرا، باش يبقاو غير اونجستري دون لا باز دو دوني او كاو بغينا نتصلو بيهم ولا نصيفطولهم ميل الى اخره. ونديرو هنا un fournisseur، نديرو sauvegarder. بعد ما سوفغاردينا وكرينا البارتنير ولا الفورنيسور ديالنا، غادي نجيو لهنا وغادي نديرو سوري اش بي باغ اكزومبل، نديرو واحد الكونتيتي ديال 100. نديرو سوفغاردي. دابا غادي يمكن لنا نديرو ماركي افير. اون فوا توصلنا بالمارشانديز غنديرو فاليدي، نديرو ابليكي. دونك هنا توصلنا 100 بياس 100 بياس من سوري اش بي. دونك في لو برودوي سوري اش بي كنشوفو هنا عندنا 100 ستوك. الوغ غادي ناخدو واحد ليكزومبل واحد اخر، اللي هو باغ اكزومبل غادي نجيو نكريو اون ريسيبسيون à partir ديال الفورنيسور ابل. باغ اكزومبل كوموندينا له واحد الكونتيتي ديال 20، ياك درنا لا ماركي افير، ولكن اللي وصلتنا غير 10. باغ اكزومبل وصلتنا سيدي 12 بياس. الو شنو غنديرو في هاد لوكا هذا؟ غادي نجيو لهنا في اوبيراسيون وغنديرو موديفي ونديرو هنا 12 راه 12 هي اللي وصلت، ونديرو فاليدي. هنا عندنا دو كا ولا جوج حالات. الحالة الأولى هي إلا كان هاد الفورنيسور راه مازال غادي يصيفط لنا 8 لي شاطون من 20، مازال راه عاد غادي يصيفطهم ولا عاد ماجيين في الطريق، راه غنديرو كريي ان روليكا. علاش؟ كيفاش كريي ان روليكا؟ سيتادير غادي
يفاليدي هاد البون دو ريسبسيون غادي ندخلو 12، او ميم طون غادي يخلي 8، غادي يكري واحد البون دو ريسبسيون واحد اخر باش داك 8 كنستناوهم حتى يدخلوا وغيزيدهم في ستوك. سينو الا كان هاد السيد صيفط لنا غير 12 وما غاديش يكمل يصيفط 20، دونك غادي نديرو با دو روليكا. دونك كنظن كنت واضح في هاد البوان هادي. حنا في الكا ديالنا غنديرو كري ان روليكا. فوالا هنا 12 ديجا وصلت لنا من كلافي ابل. راه ما تنساوش راه كان عندنا في كلافي ابل واحد الكونتيتي ديال 50، ودابا زدنا ليها 12 اللي هي 62. دونك الا مشينا لكلافي ابل راه عندنا 62. اجي يا سيدي نرجعو للطابلو دو بور. طابلو دو بور كنشوفو هنا واحد اغوسوفوار، ان اغوسوفوار. غادي ندخلو نشوفو شنو هنا. غادي نلقاو داك 8 اللي شاطت من عند الفورنيسور ابل، راه مازال كتساين هنا انها تدخل في ستوك. اون فوا وصلت غنديرو فاليدي ونديرو ابليك، وغادي نمشيو لو برودوي كلافي ابل. غادي نلقاو داك 62 ولا 70 داك 8 اللي زدنا. هذه هي لا بارتي ديال الريسبسيون. في لا فيديو جاي غادي نشوفو لا بارتي دو ليفريزون وكيفاش نديروها. شكرا، السلام عليكم.